Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. فاسيلي بخبي عن ألتان إنه رومان والولد إجوا من روسيا. أنا بتتخبى بغرفة ألتان طول الليل من خوفها من الشبح. اسكندر بيتحدى ألتان بالمبارزة، بس ألتان ما بياخد الموضوع بجدية. اسكندر بيعترف بحبه لأنا، وهي بتقرر إنه تضل معه بالقصر. عمر بيعترف لأيقول إنه بيحبها، وفاطمة تحت تأثير التنويم المغناطيسي بترجع لعند أيقول. ساعدوني يا عالم! شو هالصوت؟ موتي موتي، انت لازم تموتي. موتي، شو صار لك؟ انا لازم اقتلك واخلص منك. فاطمة، ليش عملتي هيك؟ انت لازم تموتي واخلص منك. انت شو عم تقولي؟ انا رح خبر البيك وهو بيقرر شو بدي يساوي فيكي. استنى فاسيلي، خليني بالاول اتصرف. امشي. اهدي يا خانم، خلص راحت. رح ابقى معك شوي. وقف وقف. شو أخبارك حبيبتي ليديا؟ أهلا وسهلا أولغا سيفيليفنا. أنا جاية خصوصي لحتى أعزيكي بخسارتك الكبيرة. لو تعرفي شو زعلت. بتشكرك أولغا. اسمعيني ليديا، أنا سمعت إنه نلاقوا الشخص اللي قتل والدتك. مزبوط هو فيودور؟ بتعرفي أنا بشك إنه الشرطة رح تقدر تحل هي القضية، ومشان هيك قررت لاقيه بنفسي وأعرف شو هي الحقيقة. أنا هلأ ناوية أروح على المطحنة لأحكي مع أكسانا، لأنه فيودور راح لعندها. بس ما قلتي لي، تتوقعي هو القاتل؟ الشرطة يلي قالت هيك. بعدين هن أكيد بيعرفوا. شو إيه بيعرفوا؟ معقول إذا طلقة طلعت من بارودة بنقول هالشخص قاتل؟ أولغا سيفيليفنا، أنا مو سهل علي أحكي بهي القصة. طيب شو رأيك نفوت لجوا، نشرب شاي وبنحكي شوي؟ صح، ما كان لازم نحكي هالحديث المهم بالطريق. سامحيني. عادي، مو مشكلة. استنى هون، أنا ما رح طول. نيل، ليش واقف هون؟ نحن عنا شغل لفوق راسنا، لازم نخلص شغلنا. بس هون في أشغال أهم بكتير. في ست هلأ إجت من المدينة، واضح في شي جدي، لأنها عم تسأل عن الزعيم سوتنيك ومرته. قال بدها تروح على المطحنة. شو فيها؟ شو فيها؟ إذا ما منوقفها بتعملنا مصيبة. ما لازم نخليها تروح. طيب، رح نشوف شو بدها وشو في ورا هالمرة. اجوا الحراس، تعال تخبى.
أهلا وسهلا. أهلين بالحراس. صباح الخير، كيف الصحة؟ مرحبا. خلصنا دوريتنا والحراس جوعانين وبدنا ناكل شي لو سمحتي. إيه طبعاً بننبسط فيكن عنا. ما تواخذيني ست أولغا، انتوا تفضلوا رح نجيب كل شي بدكن ياه. شكرا لك. شو بتحبوا تاكلوا؟ مرحبا. تفضلوا قعدوا. ست أولغا كيفك؟ مو نحن اتفقنا أولغا بس؟ أولغا لا تواخذيني. شو سبب زيارتك؟ أنا أجيت لهون مرقت طريق. رايحة على الضيعة؟ لا، رح أروح على المطحنة. شكراً. كنت عم أقول رايحة على المطحنة. مطحنة الحبوب؟ أنت عن جد فاجأتيني. معناتها أنا رح وصلك. ما في داعي، بروح لحالي. إيه بس ما أنت بصير. ارتاح، بعدين لسه ما أكلت. يعني فيني وصلك حتى لو ما أكلت؟ يورما لا يستنى شوي. أنت بدك تمشي؟ إيه في شي؟ أنا كان بدي خبرك عن شغلة كتير مهمة. أولغا سيفيليفنا بعتذر لا. منك. خذ تقلقي. راحتك خلص. أنا ما رح طول. قولي لي شو الموضوع؟ يورما لاي بدي أقول لك شغلة. أنا بدي منك تسامحني. على شو؟ على الشي اللي عملته. حاولت سممها لماريسا. شلون عملت هيك لهلأ ما عم صدق. شوفها، هاي هي. روح ظبط أمورك. سمعت انك عم تدوري على فيودور. اذا بدك انا بقدر اخذك لعنده. عفواً، مين حضرتك؟ أنا أول مرة بشوفك. على أي أساس بدي أروح معك؟ ايه مثل ما بدك. بس فيودور يلي بعتني وراكي قال اذا رح تدور على اي ست حلوه جيبها لعندي، واوعى تحاول انك تقنعها. اذا قالت لا معناها ما بدها. استنى. هو قال لك بده يشوفني؟ ايه هيك قال. مو مشكلة، حأجي معك. وينه هو؟ اسمعيني، في حدا رح يدور عليكي من قرايبينك؟ لأنه رح نتأخر شوي. لا، ما عندي حدا هون وأخي مسافر. بس لازم نروح بعربايتي أنا. فيودور هيك نبه علي. شو؟ مو مشكلة، استناني بس شوي. يسلموا إيديك، بتشكرك. فيك تروح. بس يا مدام، أنا إلي زمان واقف عم بستناكي. طيب تفضل هدول كمان. خلينا نروح. يلا تفضلي. الحراس عملوني الزعيم، يعني حاليا لبين ما نلاقي فيودور. وأنا عندي أمل بإنه كل شيء رح ينحل. ايه مو طيب. مشكلة. أنت لا تزعلي. يورملاي، سيادة الضابط، احترام. شو عم تعمل؟ نحن خلصنا دوريتنا ومرينا حتى ناكل. أنا انبسطت كتير لأني شفتك هون، بس مستعجل وما فيني أقعد أكتر من هيك. مرة تانية. ايه مو مشكلة. شوفك ليديا، أنت لا تزعلي، كل شيء حينحل. خليك عم تزورنا. إيه أكيد. يلا يا شباب تحركوا، لازم نمشي. شكراً لك يا خانم. رح روح لأتغدى. تفضل. نيل، نيل تعال شوي. شو؟ قل لي نيل، أنت سمعت إنه مرت فيودور سوتنيك انخطفت؟ إيه طبعاً سمعت، حتى كانوا مخبينا بالمستودع. كيف يعني؟ بالمستودع؟ وأمي كانت بتعرف هالشي؟ إيه بتعرف. شو اللي عم تقوله؟ وشو كان فيها تساوي؟ هذا كله من قبل ميت، مو أمك. هو اللي هددها بالإفلاس. وفيودور سوتنيك
معقول عرف بالقصة؟ بجوز عرف. يلا رتب الطاولة. حاضر. حضرة الضابط، عن جد انبسطت بشوفتك عنا. أنا فكرت إنك ما انتبهتي لي. كنتي مشغولة بالحديث مع يورملاي. وقفتي معه أكيد ما كانت على الفاضي، كنت عم استفسر منه عن شغلات كتير مهمة. عم اسمعك. أنا عرفت منه شو اللي خلى فيودور يقتل أمي هداك اليوم. وشو هو؟ عصابة المجرمين وقبل ميت خطفوا مرته وخبوها عنا بالمستودع. هي فعلا هاد دافع مهم للقتل، وأنا لازم خبر الإدارة عنه. شو كنت رح أعمل بدونك يا ليديا إيفانيفنا؟ حضرة الضابط، فيني أطلب من حضرتك طلب؟ تفضلي. ممكن إنكم ما تشوهوا ذكرى وصورة أمي بعد وفاتها؟ لأنه مثل ما بتعرف كانت مجرد ضحية وهددوها كتير. ليديا إيفانيفنا، نحن منظبط الموضوع إنه داريا أليكسيفنا ما كانت بتعرف أي شيء، واللي حبس مرت سوتنيك بالمستودع هو الشغيل تبعكم نيل. نيل؟ ايه، كان له علاقة مع المجرمين، ما رح يقدر يتهرب. ايه مو مشكلة، قبضوا عليه. طيب خليني أحكي معه قبل بس 5 دقايق. طيب. ايه شكراً. نيل استنى، اسمعني شوي. هلأ رح ياخدوك على قسم الشرطة، اوعك تقاومهم أو حتى تجادل بشي. انت لازم تسكت وتوافق على كل شي رح يقولوا لك يا ماشي؟ انت شو هذا اللي عم بتقوليه؟ اسمعني شوي لأنه انت... ليديا إيفانيفنا اعذريني، أنا لازم ألقي القبض على الشغيل تبعكم. شو عم تحكي؟ شو عامل هو؟ بصراحة هو متهم بارتكاب جريمة. شبك، جهز حالك. نيل أنا أكيد رح طالعك من هنيك. امشي. أنا بوعدك بهالشي. شوف يا مادفي، لازم تبدأ التحقيق بجريمة القتل من سؤال مين له مصلحة. وهلأ نحن مهمتنا نعرف مين كان بيتمنى موت كوفشينكن. حضرتك مين بتتوقع؟ قصة الزعيم اللي قوص عليها بالغلط من باروتو طبعاً مو مقتنع فيها أبداً، بس أغلب الظن إنه تكون المشكلة عائلية، ومهمتك إنك تستجوب يلي بالبيت وتحاول تعرف الأسرار. طيب فهمت. حضرة الضابط، شوفي، أنا بعتذر منك، بس لو سمحت لاقي لنا حل لهدول الأتراك، لأنهم صاروا أكتر منا بالمدينة. اللي بشو الأتراك عم يضايقوك؟ يعني أقل شيء عم بياخدوا شغلنا من قدامنا. من شوي كان في وحدة مستأجرة العربية، صبية مبين من لبسها إنها غنية كتير، وفجأة طلع لي واحد تركي من تحت الأرض وصار يحكي معها لحتى أقنعها وأخذها معه بعربايته القديمة. صبية عم تقول؟ إيه صبية حلوة. وعن شو كانوا عم يحكوا؟ هو كان عم بيوعدها يلاقي حدا، وهي كانت عم بتقله إنه ما في عندها قرايبين بالمدينة، وبعدين طلعت معه بالعرباية وقال لها كمان إنه الطريق طويل. قديش أنا بسببه هلأ خسرت مصاري؟ يعني أنا اللي كان لازم وصلها مو هو. وبأي اتجاه راحوا بتعرف؟ من هداك الاتجاه. امشي. لا تفكري تقاومي، لازم تقبلي، لهيك اسكتي. اوعي تحاولي تعملي ضجة، ما بدي حدا يسمع هزك. صبية حلوة مثلك ومتعلمة، سعرها غالي حتى لو متزوجة. بكل الأحوال ما بيأثر أبداً. أكيد رح يدفعوا لي فيكي سعر يلي بطلبه. يلا اهدي، هيك تمام.
مادفي، شايف العربية؟ شايفها. لازم نلحقها. منلحقها، لا تاكل هم. بسرعة! حضرة الضابط عم يهرب. مكانك! بسرعة! وقف مكانك، الشرطة! ترررر ترررر. كيف هيك صار؟ هرب. شوف في بالعربية. كأنه هي مرة. بعد لشوف. أولغا سيفيليفنا، استني. انت وين اختفى؟ التركي الواطي وينه؟ ولك انت عم تفكري شو عم تعملي؟ ما عم بفهم، انت شو قصدك؟ كان اخذك لحتى يبيعك بتركيا. ليش عم تحكي معي بهذا الاسلوب؟ فهمني، انا بشو غلطت معك؟ روايات الفرنسية عجبتك مو هيك؟ فقررتي تطبقي روايات السيد فيلتمان على حالك. انا ما بسمح لك. بس انا سمحت لحالي حبك لاني غبي. بس هالشي ما بيعطيك الحق لحتى تصرخ علي. يمكن كان بدك تروحي على الحرم لك من شان. احترم حالك. بعد اذنك دعي نقعد بعربايتي. اسمعني، يعني ما بدك تساعدني؟ باغدان كوزميتش، أنا كان بدي بس أفهم شو يلي صار مع فيودور، لهيك حاولت لاقيه. يعني مو معقولة بسبب طلقة طايشة نتهم الشخص بالقتل. شو؟ يلي عم أحكيه ما أنه مقنع؟ معك حق تماماً. ست أولغا، طيب فهميني، كيف ممكن تعملي هيك؟ معقول تطلعي بعرباية شخص تركي ما بتعرفيه؟ فهمي علي لو سمحتي، كنتي بكرة الصبح رح تكوني على السفينة ورايحة على تركيا مع البنات يلي مثلك. طيب أنا شو بيعرفني؟ كنت بدي مر على المطحنة شوي، إذا كان فيودور موجود. هو ماله هنيك؟ أولغا سيفيليفنا، عندي معلومات مؤكدة إنه ما رح لهنيك حتى. طيب وشو بدي أعمل؟ ولا شيء، ما تعملي شيء، اهتمي بس بأمورك. باغدان كوزميتش، بتطلع هنيك ليك بمكتب مصطفى بيك الضو شاعل. شي غريب، لأنه السفارة هلأ ما فيها حدا غير الخدم وبس. شو رأيك إنه نشوف شو يلي عم يصير هنيك؟ لو سمحت. استنى يا مادفي. مثل ما بتأمر حضرة الضابط. ست أولغا، تفضلي. شكراً إلك. بدي أسألك، في حدا هون من البعثة الدبلوماسية؟ ايه غولي خان بيك هون، استلم منصب والده المرحوم مصطفى بعد وفاته. فينا نحكي على جنب؟ باغدان كوزميتش، اسمعني شوي، لازم تستجوب غولي خان. أنا متأكدة إنه هو يلي قتل مصطفى، والدكتور قال إنه هن سمموه لما كان بتركيا. يعني أنت مفكرة رح يعترف بقتل أبوه بهالسهولة هي؟ شوف، هو ما رح يعترف، بس بجوز يحكي شي بالغلط. هو كان شخص منيح، وهذا واجبنا. أولغا سيفيليفنا، أنا شايف إنه بدك تكشفي كل القضايا الجنائية، شي هي وشي هديك. وأنت مو حابب يعني؟ طيب ماشي، خلينا نروح يا حضرة الشرطة، امشي.
مادفي، انت استنانا هون. حاضر. وكيف بدنا ندخل؟ مصطفى ما عاد موجود. أولغا سيفيليفنا، بصفتي ضابط أنا بحق لي أدخل على السفارة حتى بدون دعوة. شي حلو. تعي معي، افتح الباب. تفضلي. نحن معنا صلاحية نحقق بقضية وفاة والدك، بس هالشي صار بروسيا، لهيك بدنا نسمع منك شو عم تفكر تعمل بهالخصوص؟ ليش انت ما بتعرف؟ مات بالسم. هذا الشي بعرفه، والدكتور كمان أكد إنه سمموه على دفعات صغيرة بتركيا بنفس الوقت اللي أنت كنت فيه هنيك. وشو قصدك بهذا الحكي؟ أنا قتلت أبي؟ على أي أساس؟ أنت استلمت مكانه بالبعثة وهذا دافع. معقول؟ أنا بظن هي يلي عملتها. هو أخذها على تركيا وعرفها على الأغنياء، ولا شو؟ هذا مو دافع تتزوج أرستقراطي تركي غني؟ ولما ما مشي الحال قررت تقتله لا تنتقم. الروسيات بيعملوا أي شيء. أنا حافظكن. ما بسمح لك. أنا ومصطفى كنا مجرد أصدقاء. بس يلي كان مبين غير هيك. اسمع منيح، أنت يلي قتلته. أنا متأكدة لأنك عرفت إنه عنده ابن تاني ممكن إنه يورث العرش. شو هالحكي الفاضي؟ هذا اللقيط من زمان صار بالقصر وعم يستنى بس السلطان يسلمه العرش. شو؟ أصيب بتركيا؟ مين هذا أصيب؟ الوريث اسمه ألتان. لا، مصطفى أبوه وأنا قريت هالشي بالرسالة. أصيب؟ قصدك هذا القزر؟ اسمعي لا تضحكيني. اعذروني بس ماني شايف في فايدة من هذا الحديث. استنى بس شوي. ما في داعي للحكي، خلينا نمشي. بس يلا أولغا. ايه جيب لي شيء اشربه. أنا صرت متأكدة إنه غولي خان هو يلي قتله لمصطفى. بجوز هو ما نفذ بإيده، بس يمكن طلب من حدا من الخدم مثلاً. هو أكتر حدا عنده أسباب واضحة وقوية ليقتله. ست أولغا، حتى لو هالحكي صح ما منتدخل بهالموضوع، هذا شغل الأتراك. بس إذا كان في عندك أسباب خاصة لتعرفي مصير السفير التركي فما في داعي إنك تدخلي الشرطة. باغدان، أنت المفروض. كتير منيح إنك جيت حضرة الضابط أولغا سيفيليفنا. شكراً لك. ممكن حضرتك تتفضل على مكتبي؟ عندي أخبار بخصوص جريمة قتل مدام كوفشينكن. أي أكيد. تفضلوا. شكراً. أولغا سيفيليفنا، ارتاحي لو سمحتي. شكراً لك. هذا الشخص اسمه نيل كفازوف، وهو له فترة عم يشتغل بالفندق عند عائلة كوفشينكن. قاطع طريق، مجرم. كان عضو من عصابة أكيم بروكلوفيتش. مو صح الحكي. سيرتك الذاتية اللي بتقول هيك، غير هيك. هي أقواله اللي حكاها بالتحقيق. إنه عصابة المجرمين بتحريض من التركي أبلميد كانوا خاطفين مرته لفيودور سوتنيك وخبوها بالمستودع يلي بالفندق بدون علم المالكين. والمطلوب؟ يعني بجوز فيودور سوتنيك قتل داريا كوفشينكن بدافع الانتقام. بس برأيك هاي الشهادة مقبولة؟ طبعاً مقبولة. رح أقول ليش ما لا مقبولة. ممكن هالأقوال تكون مأخوذة تحت التهديد وانجبر يقولها. ما فهمت. رح أشرح لك. مرته لسوتنيك أنت اللي عم تقول إنها قعدت بالمستودع من دون علم المالكين. ايه مزبوط.
معناتها شو دخلها داريا بالقصة؟ بس الزعيم يمكن ما كان بيعرف إنه ما إلها علاقة. هو فكر إنها بتعرف كل شيء عم يصير عندها بالفندق، لهيك قرر ينتقم منها. لنفترض إنه هاي الحقيقة، بس سوتنيك ما رح يفكر إنه داريا هي اللي خطفت مرته. ليش انتقم من المرأة مو من العصابة؟ ما فهمت شو المقصود. حارجع أشرح لك إياها. الشهادة بتنقبل لما الشخص يكون شاهد عيان على هاي الجريمة، مو مجرد فرضيات. طيب جاوبني، أنت شفت بعينك سوتنيك لما قتل داريا؟ شفته. شو هذا اللي عم تحكيه؟ ايه شفته بعيوني. مالك عم تكذب؟ مستعد أحلف إني شفته بعيوني لما قتلها. هذا الشيء مو صح. حضرتك مالك علاقة بالتحقيق، يا ريت تطلعي من شو قلت؟ أولغا سيفيليفنا، بحب أقول لك هذا قسم الشرطة مو سوق تركي. باغدان كوزميتش. أولغا سيفيليفنا. هلا لسه في عندك أسئلة للشاهد سيدي؟ حالياً لا. يا حارس، يلا خدوه. يعني أنت مانك مصدق هذا الشاهد؟ مو أنت قلت إنه مجرم يمكن دفعوا له ليحكي؟ والمكتوب مجهول المصدر، لازم نفكر. عن إذنك. احترامي. مين اللي كتب الرسالة مشان ابن مصطفى؟ في ورد غريب. صح، أنا بعرف إنه المسلمين ما بيجيبوا ورد على القبر. معناتها هذا شخص روسي. ماريسا، أنا كنت بدي أقول لك إنه فيودور متهم بجريمة قتل، بس أنا متأكدة إنه هو ما قتل حدا. اسمعي، إذا بتحبيه عن جد معناته أنت لازم تساعديه وما تطلبي من حدا. أنا لازم ساعد يلي بحبه. خلص أنا بكمل لحالي. إيه ماشي. إمنا منيفة، وقفي.
غولي خان، يلا فيق. شو بدك؟ شو هذا الخاتم؟ هذا خاتم من خواتم خزنة مولانا السلطان. أنت متأكد؟ ايه، كانوا أكثر من واحد. 2 منهم كانوا موجودين عند أبي. هذا خاتم مصطفى؟ ايه، واحد منهم اختفى قبل ما أولد حتى، والثاني من زمان ما شفته. اختفى قبل ولادتك، معناتها كانت هي. مين هي؟ الراهبة فيرا، أنا اليوم ضيعتها. أنوشرفان. نعم ماريسا. اللي أنت ما سمعت هون عن راهبة؟ عن راهبة لا. مو ضروري مصطفى، يمكن حدا تاني بيعرفها. أنا اللي بعرفه إنه بيترو وأوسيب راحوا على الدير من فترة. أي واحد ضروري تتذكره. بصراحة ما بعرف على أي دير. أنا اللي بتذكره إنه إجا شخص لعند أبلميد بيك وحاول إنه يبيعه رسالة وقتها، وبتوقع ذكر شي عن الدير. ومين هذا الشخص؟ أنت بتعرفه شي؟ أكيم بروكلوفيتش. أنا بعرف وين لاقيه. ماريسا، أنت ما أجيتي بالصدفة لهون مع غولي خان؟ لساتك لهلأ ناوية تنتقمي منه؟ إيه. أنا مستعد ساعدك. قولي لي شو بقدر أعمل. أنا عم حضر له انتقام مخيف. شو هو؟ أنا بدي يقعد على العرش التركي. يعني العرش مقابل جريمة قتل؟ جاي لعنا صبية. أي صبية؟ هديك البنت انت شو جابك يا خانم؟ انت خراس غوري، شو سبب زيارتك؟ جاي بشغل. طيب، لكان فوتي لحتى نحكي. وقفوا بكفي. شو بدك قولي؟ بدي اياك تجاوبني هلا. على أي دير أنت رحت؟ إمتى؟ لما كنت بدك تبيع الرسالة لأبلميد. وين هي الراهبة؟ ما لا استني، أنا ما شفتها أبداً، بس بعرف إنه اسم الراهبة مانيفا، وغير هيك ما عندي شي أقوله. كيف هيك صار؟ كيف أنت قدرت تسمح بهيك شيء؟ أنا أمنتك على حياة بنتي. شو كان صار لو هي اللي اسمها فاطمة قتلتها؟ بعدين ما قلت لي هي المجرمة شو لسه عم تعمل هون ببيتي؟ لازم تسلموها للمحكمة فوراً لحتى تنعدم. يا بيك، أنا آسف كتير،
لأني كنت مهمل، بس قدرنا ننقذ أيغول خانم بآخر لحظة. وفاطمة لازم تضل هون، لأنه إذا انعدمت ما رح نعرف مين اللي بعتها لعنا. نعم؟ وإذا هجمت مرة تانية على بنتي أيغول؟ أكيد لا، عم يحرسوها منيح، وقبل ما تعترف ما رح يتركوها. يا ترى هلأ بنتي المسكينة تعرف إنه فاطمة لساتها هون؟ لا، أنا اهتميت بكل شيء يا بيك، لحتى أيغول تهدى وما تفكر بشي سيء. ونبهت على الخدم يقولوا إنه الخانم مريضة هلأ، لأنه لازم ترتاح بهالوقت. إيه صح، الحق معك. وأنت متأكد إنه فاطمة ما عادت خطيرة؟ فاسيلي عم يراقبها، وعينه ما رح تغيب عنا أبداً. فاطمة؟ هي فاطمة، نايمة؟ منيح انك نايمة. لازم اروح لعند ابني، البنت كانت مريضة. شو عم تعملوا؟ لوين اخذينه؟ شريف باشا طلب منا نجيبه لعنده. شو عامل؟ نحن مسكناه برات القصر يا بيك. هو تارك حراسة السجن وواقف عند المدخل، ولقينا معه هي الرسالة. وشو فيها؟ نحن ما بنعرف، مكتوبة بالروسي مو بلغتنا. هذا مين اللي أعطاك إياها؟ بترجاك خليني أعيش يا بيك. الرسالة أعطاني إياها سجين هون، قرايبه ما بيعرف إنه هو بالسجن. وهذا السجين روسي؟ شو اسمه؟ أوسيب. أوسيب. لساتني لهلأ عم احكي معك برواق، بس واضح انك ما بتحب انه حدا يحكي معك بالرواق. معناها رح حاكيك بطريقة تانية. ضحك علي الشخص يلي طلعته من السجن. هذا يلي اسمه بيترو أعطاني الخاتم واقترح علي إني أقول أنا ولي عهد العرش التركي ووريثه. بعدين حكالي عن القلادة يلي فيها أسماء. أنت واحد كذاب. هو كيف ممكن إنه يعرف عن الميدالية اللي فيها الأسماء وهو هنيك بروسيا؟ ما بعرف شلون. شريف باشا؟ أنت شخصياً عم تحرسه؟ بدي فوت لعنده. ممنوع حدا يدخل. رشيد باشا هلأ عم يستجوبه. قلت لي ممنوع؟ اسمعني لكان، هذا القرار ما بيعنيني أبداً وما بينطبق علي كمان. ولي عهد مولانا السلطان بحق له يفوت على أي مكان ما دام هو موجود، والزنزانة مانا غرفة نوم لحتى تمنعوني فوت عليها. مثل ما بتأمر ألتان بيك. احترامي ألتان بيك. فيني أعرف منك هذا الشخص بشو متهم؟ هذا الموضوع بخص أمن الدولة. أيوة أمن الدولة قلت لي. رشيد باشا، بعتقد أنت عم تنسى أنك عم تحكي مع ولي العهد، ولا كمان ناوي أنك تخبي علي؟ ما بظن هالشي لصالحك. يمكن بهالطريقة عم تخبي كتير أمور عن مولانا السلطان. هذا الشخص متهم بخداع وتضليل الدولة التركية، وكمان هو عم يكذب ليتعدى على عرش السلطنة. ما شايف هالتهمة كتير كبيرة؟ طيب في عندك إثباتات؟
طبعا عندي يا بيك. شو هاد؟ هاد مكتوب مزور، وعن طريق المكتوب عم يدعي إنه له حق بعرش السلطنة. تركنا لحالنا. بأمرك. مين مفكر حاله هالمغرور ليتعامل معي هيك؟ هاي الرسالة اللي جبتها لهون مين اللي كاتبها؟ أمي؟ إذا كان هيك معناها هي عايشة، إلا إذا يلي كتبت الرسالة أمك، وساعتها أنا مالي شغل هون. إذا بحكي الحقيقة أكيد رح يشنقوني. إذا بتحكي الحقيقة أنا بوعدك إنه هالشي ما رح يصير. مو مشكلة، أنا رح أقول لك مين بيكون الوريث. وريث العرش هو أنت يا ألتان. أنا وأنت ربينا بنفس البيت. أهلي أخذوك ليربوك، بعدين نحن الاثنين خطفونا الأتراك. طيب وأمي فيرا كيفها؟ أنت شفتها؟ هي ميتة من سنين طويلة.